أهلا وسهلا بالجميع بالحلقة الثانية من قصص المغتربين. في المرة الماضية كانت القصة مؤلمة قليلا، وطرحنا معاناة إنسان خسر حلمه ولكنه يستمر في الأمل. اليوم عنا قصة مختلفة وتدعو للتفاؤل، وهي تتعلق بفتاة وصلت لهولندا، بدأت نشاطها بشكل مباشر، يعني ما استنت ترتيبات اللجوء وظروف دراسة اللغة والعمل وهالقصص، لا، إنما بدأت بشكل مباشر. فتاة موهوبة تمكنت بفترة قليلة من وضع بصمة إيجابية جدا في هولندا، وصنعت علاقات واسعة مع الجالية العربية ومع المواطنين الهولنديين. هي مثال يحتذى، أثبتت بأن المرأة العربية لو فتح لها المجال فهي تساوي حتما الرجل، وربما قد تفوقه في بعض المجالات. قدمت خدمات تطوعية في مجالات متعددة، ساهمت بإنشاء صورة مشرقة عن الفتاة الشرقية. اليوم سنتعرف على هذه الفتاة، وستكشف لنا سر نجاحها، وستخبرنا عن أهدافها الحياتية المستقبلية. لكن كالعادة، أولا نشاهد معا تقرير يلخص لنا فترة وجود هذه الفتاة بهولندا، ومن ثم نبدأ جلستنا التي كما أظنها ستكون أكثر من ممتعة. بعد التقرير نبدأ. زهور المصري 4 سنوات بهولندا. إنجازاتها الشخصية الكثيرة والمتعددة جعلت من المدة قصيرة جدا، بينما أطال شوقها لوالديها وأحبابها ذات المدة فصارت دهرا. وبين قصر المدة وطولها ومنذ وصولها وضعت زهور المستقبل أمام عيناها، فقط المستقبل. اعتبرت زهور أن هولندا تستقبلها بالدفء بدون أي اعتبار للطقس البارد، فأزهرت وأثبتت لنفسها وللآخرين أنها قابلة للتأقلم في أي مجتمع مهما كانت درجة الاختلاف، وأنها قادرة على بناء جسر من الود بينها وبين الجميع. تمكنت بعد فترة قصيرة جدا من وجودها في هولندا من افتتاح صالة خاصة برياضة الكاراتيه لمدة 1.5 سنة. شاركت ببطولة أوروبا للكاراتيه، مما أضاف لها خبرات واتساع في العلاقات. ولعها بالمسرح وشغفها بالتمثيل بالإضافة لأفكارها المتعددة والمبتكرة دفعتها لإظهار إبداعها بشكل إيجابي، وكانت صوت الإنسان كممثلة وكمتحدثة. كانت واحدة من بين 100 شخص من مدينة هورن الذين اختيروا لتميزهم. ولأنها تحب لغة الضاد وتؤمن بضرورة الاحتفاظ بلغة الأم، درست زهور اللغة العربية للأطفال. ناشطة مجتهدة على وسائل التواصل الاجتماعي من يوتيوب وفيسبوك، وذلك بهدف تقديم خبراتها ليستفيد منها جميع الوافدين. أسست أيضا قناتها الخاصة تحت اسم هنا البلد. هنا البلد هي قناة إنسانية ومنبر لحتى أبناء البلد يقدروا يعبروا عن مشاعرهم، سواء فرح أو حزن أو حتى حنين. هنا البلد التي من خلالها صنعت فرصة لأبناء بلدها وكل العرب ليعبروا عن مواجعهم ومشاعرهم. زهور المصري صاحبة المواهب التي لا تحصى، استعملت طريقتها في الأداء وصوتها المتميز في الإلقاء الصوتي في الأفلام الوثائقية. هي الآن تدرب السيدات على الرياضة وتشجعهم على الثقة بأنفسهم وتحثهم على الإرادة. تؤمن بالحب وبالإنسان، وتسعى باستمرار لإثبات أن اللاجئ ليس أقل شأنا من المواطن. 4 سنوات من الخبرات المتراكمة وتكوين الأصدقاء والعلاقات القوية والإنجازات المتعددة كانت كافية لنسميها الفتاة النارية. واليوم تروي لنا قصتها. زهور المصري الفتاة النارية. شكرا على التوصيف. منورة حلقتنا. توصيف الناري. يعني الحقيقة أنا اعتبرت أنه هذا المصطلح أو هيدي الكلمة بتليق ببنت عملت كل هالإنجازات أو حققت كل هالأهداف ضمن فترة كتير قصيرة. وبعتبرك زهور مثال للسيدة العربية ممكن يتعلموا منه ويشوفوا كيف ممكن يبنوا مستقبلهم أو كيف ممكن يرتبوا حياتهم ضمن بلد ما بيعرفوا عنه شيء وخلال فترة بسيطة.
من 3 سنين تقريبا يمكن أو 4 سنين أو 3 سنين ونص أنا كنت عم بدرس مادة الأونا باللغة. الأونا هي مادة كانوا يعطونا، بتعرفيها أكيد، كانوا يعطونا إياها، هدفها هو مساعدة اللاجئين بالتأقلم بسوق العمل حتى يعرفوا كيف بدهم يشتغلوا بالمستقبل. وتعرفت على ست هنيك اسمها مارتي. هيدي الست متطوعة كانت تساعد الطلاب بهالمادة بالذات، وقالت لي أنت شخص مجتهد، شخص نشيط، وعندك طموح وبتحب وهيك، وعندك ميول إنسانية وأهداف حلوة. أنا بدي أنصحك تلتقى أو تتعرف على صبية اسمها زهور المصري، بتشاركك بنفس الأمور اللي أنت عم تحكي عنها وبتمارسها. قلت لها أكيد بتشرف يعني ما عندي مشكلة، بتعرف عليها. عطتني رقمك وأنا تواصلت معك وقتها، ومن وقتها لهلا ونحن بنجرب عم نحاول نعمل موعد. نحن بنجرب نعمل موعد 3 سنين ونص على أمل نعمل موعد. يعني هي أوروبا كلها هيك، يعني السرعة والسرعة، لكن بالآخر قدرنا نعمل موعد. والموعد بتصور رح تكون نتيجته إيجابية لكل الناس اللي عم يحضرونا، نتمنى، لأنهم رح يتعرفوا على نموذج خلينا نقول مفيد، نقول ناشط، نقول ناري ناري بيقدم شيء بيساعد الناس وبيطور حاله. بالبداية أول شيء أنا بدي لو تسمحي لي نعرف الناس عن زهور المصري. مين هي زهور المصري؟ يعني بدي تخبرينا عن حالك باختصار، كل الأمور اللي أنت ما عندك مشكلة تحكيها. اسمي زهور المصري، أنا فلسطينية سورية، سكنت طول حياتي بسوريا. جيت لهون على هولندا تقريبا من 4 سنين ونص، مو تقريبا بالضبط من 4 سنين ونص. عندي ولدين، بنت وولد. ابني عمره 11 سنة وبنتي عمرها 8 سنين. والعمري ولا مو ضروري؟ على راحتك. عمري 32 سنة. أنا بتصور إنه أنت مش من النوع الناس لا اللي عم بمزح أنا، عم بمزح، بعمل جو يعني نسائي، بس لا أنا 32 سنة عمري. شو كمان بتحب تعرف عني؟ درست اقتصاد، اختصاص مصارف. هذا الفرع ما بيشبهني نهائيا، بس بسوريا درستي بسوريا؟ درست بسوريا يعني باللاذقية. نعم. وشو كمان يعني بالمختصر. ليش اخترتي هولندا؟ انت جيتي على هولندا من 4 سنين ونص. ليش جيتي على هولندا ما جيتي مثلا على فرنسا او على دنمارك او السويد او اي دولة اوروبية تانية؟ وهل كان في سبب حساس يعني انه انت بدك هولندا بالذات ولا ثاقبت؟ شوف هلا هو الموضوع حصل مثل فيوز هيك لقطع بعضه، مدري شلون صدفة يعني. سببين رئيسيات اعتقد هنن. السبب الاولاني وقتها الصديق العزيز لزوجي اجى لهون. نعم. وقتها هيك بلشت البوصلة تعمل هيك لحالها، يعني لأنه بسبب التواصل معه ويحكي لنا عن اللي هون، فخلص صار البوصلة توجهت لهذا الاتجاه. السبب الثاني واللي هو اللي كتير مهم يعني ونحن كتير نظرنا له، هو موضوع الجو. يعني ما نتلج طول الوقت. ايه الطقس بالضبط، مو انه مثلا زي النرويج او مثلا السويد برد وطول الوقت ثلج وكذا، لا يعني بتحسه اقرب لجو الشام. وبالفعل بس اجيت لهون بتحسه اقرب لجو الشام، يعني هو برد شوي بس مقبول، مثل بلاد مثل الشام ما يعني عرفت، بتحس عادي يعني الجو يعني مو كتير عادي. نحن بنعمل عادي بس نعتبره اهون من السويد، احسن من السويد. بس عم بحكوا معي رفقاتي متلجين ونحن بنكون عادي. هو سبب اساسي لإلي كمان هذا الموضوع، انه الطقس. كيف جيتي زهور؟ انتوا جيتوا عن طريق البحر وهيك لجوء مثل العالم، وركبتوا سفينة صغيرة، البلم بسموه البلم، الكاوتشوك وتهريب وقصص وهيك، ولا كان في طريقة تانية؟ هلا زوجي اجى لهون بالاول. ايوه. بعدين بعد 1.5 سنة عملنا لمشمل. اجى لحاله. بعدين بعد 1.5 سنة عمل لي انا وللأولاد لمشمل. اوكي. هذا هو اللي حصل. بس في موضوع مضحك حول انه انتوا اجيتوا سوا ولا لحاله ولا كذا. في جمله ما بنساها، لما اجى بده يعملنا لمشمل
عم بيجي رفيقه لزوجي، هذا اللي حكيت عنه بالاول انا، اللي هو كان هون قبلنا، قال زهور ليكي على الاقل انت جايب طياره ومدلله ولمشمل ومرفهه، امانه بس لا تستشوري شعرك عشان بس يعني انه عرفت شو انه مو تيجي انت مستشوره ونحن هيك تبهدلنا بالطريق، بس على الاقل ما تستشوري شعرك. طيب انا خلينا ناخذ فكره بشكل مختصر، لانه بتصور مواهبك اكثر من انه الحلقه تغطيها، يعني عندك مواهب كتير اسم الله. بدنا ناخذ بشكل مختصر فكره عن مواهبك، شو انت بتحبي بشو بتحسي حالك مبدعه، وكيف بتعتبري هيدي المواهب او هيدي الامور اللي انت بتحبيها وعم تعمليها قدرت تقدم شيء للناس، خصوصي للناس العرب يلي اجوا يعني اوضاعهم صعبه وما عندهم اي فكره عن البلد وما بيعرفوا شيء، بتعتبري انك انت قدرتي تساعديهم وكيف؟ هلا مواهبي يعني فيك تقول بحب الرياضه بشكل عام، الرياضه، بحب الرقص كتير، التمثيل، طبخ فن، يعني فن هذا آخر. بحب مثلا شو كمان، بحب استخدم الريشة والألوان، يعني ما بقول أنا بحب الرسم بس بحب استخدمهم، لأني تحسي حالك أنت بالفن أكتر شيء، يعني بتروحي باتجاه الفن، موسيقى، رسم، الغناء بس لحالي لحالي. هاي إحدى المواهب بس لحالي، يعني ما حدا يسمعني. تحبي تسمعي حالي؟ أنا بسمع حالي وما حدا يسمعني لأنه مو نصيحة. أوكي. طيب أنت كيف، يعني إذا بدنا نحكي عن الشق الثاني من السؤال، كيف قدرتي تسخري هالأمور هاي، الرياضة والموسيقى والتمثيل والرقص والرسم، كيف قدرتي تسخريها لمساعدة الناس، لمساعدة العرب الموجودين بهولندا، أو لتطوير نفسك ضمن البلد؟ هلا في موهبة، بس هي أول شيء قبل ما أبلش لك في هذا الشق الثاني، في موهبة بحسها بالفعل هي اللي أخذ القسم الأكبر من مواهبي حاليا، هي الكتابة. أوكي. تمام. فهذا بالكتابة قدرت كتير أعمل أشياء بعدها. يعني كيف؟ شو بتكتبي؟ ما فيني أسميه شعر اللي بكتبه، بس بكتب يعني تقريبا قصائد نثرية خلينا نسميها. تمام. بكتب نصوص كمان، سيناريوهات بكتب، وهو هذا الموهبة هاي بالذات اللي هي قدرت أبني على أساسها أشياء أخرى هلأ ممكن نحكيها بالنسبة لأعمالك أنت. طيب بالنسبة للآخرين؟ هلأ شوف، بالنسبة للشق الثاني لسؤالك، أنا بالفعل حاولت كتير إني الآخرين يستفيدوا من المواهب اللي أنا بملكها. يعني مثلا العمل المسرحي الأول اللي أنا قمت فيه في هولندا هون، كان إلي واصلة على هولندا 1.5 سنة، عملت عرض مسرحي، كنا كادر كتير كبير، وهذا العرض كنت أنا فيه البطلة المسرحية، أنا شخص تاني هولندي. في بعد ما قدمنا 9 عروض بكل عرض. المسرحية كانت باللغة الهولندية بعد 1.5 سنة من بعد 1.5 سنة. هلأ بنحكي عن الموضوع هذا لاحقا، كيف إنه كانت لغتي شوية يعني عائق بالنسبة للموضوع. أوكي. المهم فبعد 1.5 سنة وبطولة. ايه بعد 1.5 سنة عملنا هذا العرض 9 عروض، بكل عرض حضرنا تقريبا 200 شخص. شو اللي فاد، يعني شو اللي استفادوا الغير من الموضوع؟ استفادوا انه في عندك الكونتاكت بيرسون، مو هو بيعتني بملفك انت لاجئ جديد هون. كونتاكت بيرسون بتقصدي في الشخص الموجود بالبلديه اللي بيعتني باللاجئين اول ما بيجوا، بيهتم بامورهم وتفاصيل حياتهم. بالضبط، بيمسك لك ملفك، بيعمل لك امورك لانك انت جديد هون وما بتعرف تظبط هالامور، فهو بالبلديه بيعمل لك اياهم. فهو كان بيستلم فتره معينه، نسيت هي 1 سنة أو 1.5 سنة ما عاد اذكر، المهم بيستلمها فتره معينه. بعد المسرحيه هاي لانه كتير وقت عملت صدى كبير في هولندا، حسنوا بالمنطقة اللي نحن ساكنين فيها منظروا في اللاجئين 6 شهور. الكونتاكت بيرسون صارت تستلم الملف أكتر 6 شهور، مددوا فترة دراسة الملف ل 6 شهور أكتر. بسبب تأثرهم بالمسرحية اللي قدمتيها، لأنه المسرحية كانت بتحكي بأول جملة أنا بحكيها بالمونولوج اللي بقدمه، إنه أنا ما اخترت أكون لاجئة. أوكي. تمام. فهذا الشيء اللي ممكن نقول بهديك الفترة استفادوها الغير من أول عمل قمت فيه هون بهولندا. حلو. طيب زهور، هلأ
انت عم تشتغلي شيء محدد؟ يعني في وظيفة عم تعمليها او شغل عم تعمليه، ولا مكتفية بموضوع الفن والتمثيل وهالقصص؟ هلا انا اتمنى اني اكتفي بموضوع التمثيل والفن وهيك، تمام. اتمنى واطور حالي وادخل دورات واشتغل ويدرر لي ربح مادي. هذا كتير بحسه بحاكي قلبي، لكن هذا الموضوع للاسف ما بيجيب لي، ما بيكفيني بحياتي، عرفت؟ ماديا بقصد. نعم. فلهيك هلا الموضوع الشغل هو بالرياضه. بدرب ايروبيك للنساء، والفتره الماضيه كنت ادرب كاراتيه. حاليا يعني هذا شغلي بالرياضه. رياضة عم تشتغلي؟ ايه. للنساء بس ولا عم تعملي شيء للأطفال؟ كنتي بتذكر انك فتحتي مدرسة للكاراتيه، بتذكر هيك خبرتيني وقتها، مزبوط؟ صح. هلا باول ما وصلت لهون على هولندا بعد 8 شهور فتحت شغلي الخاص. بعد 8 شهور من وجودك بهولندا؟ فتحت وقتها صالة كاراتيه للأطفال. فكان وقت الحدث الجلل في هولندا انه لاجئة جديدة فتحت شغلها الخاص، ما ضل جريدة وما ضل صحيفة وما ضل تلفزيون الا اجا. حلو. وقتها كتير كان حدث عظيم يعني. واجهت كتير مشاكل من اي نوع؟ من مكتب العمل والبلدية، هلا بخبرك عنهم. شو اسمه اللي حصل؟ اني اول ما اجيت لهون بدي اشتغل، ما بدي اخذ راتب دولة، ما بدي انا اعتمد على نفسي. انا جاي لهون اخذ. رحتي انت عند مكتب العمل وقلتي هون مكتب العمل هو بلاحق العالم. ايه صحيح. لا انا صرت الحقهم. حلو. عرفت شو؟ انا بلحقهم انه بدي اشتغل، انه انا في عندي قدرات، في عندي امكانيات، خلوني اشتغل، ما بدي اخذ راتب بدون ما اشتغل. تمام. ما كانوا يخلوني. المهم رحت على مكتب العمل اني انا اعطوني صاله هيقوا لي اياها وادرب اولاد كاراتيه. تمام. اوكي. ما كانوا يخلوني. رحت على البلدية، قالوا لي روحي على مركز الأنشطة تبع الحي. رحت، ما يعني يودوني من مكان لمكان. 7 دوخات يعني. على الأخير آخر شيء قلت السيرة طويلة، أنا من النوع اللي ما بحب غير أحك جلدي بإيدي. عرفت كيف؟ ما بحب إني أنا أعتمد على الآخرين. لهيك حسيت السيرة طويلة، قلت أوكي ماشي، أنا فيني أفتح لحالي. بالفعل استأجرت صالة لحالي بدون أي دعم. مين اللي طلع علي هون؟ مكتب العمل. اوكي معناتها انت شو معك مصاري، انت أوكي. استأجرتي صالة. هون علقنا بقصة على تانية. الضرائب، دخلنا بالضرائب هلا صار ايه. لا قلت له لا في ضرائب ولا في معي مصاري ولا في شيء. ليش؟ لاني انا يعني باني كل الخطط. في عندي 15 ولد عربي، هدول الاطفال عرب يعني رح يفهموا علي وافهم عليهم، لان كنت جديدة وما بعرف احكي. اوكي. فاللي حصل هدول ال 15 طفل رح يدفعوا لي، واللي رح اخذهم منهم رح ادفعهم شو اجرة. وانا اول شيء ما بدي ربح. انا كتير بؤمن بقصة انه الانسان لازم يبدأ بالخطوة الاولى حتى لو بدون ربح، لانه اذا ما بدأ في حياته مش حيبدأ. صحيح. وبالفعل فهن تأكدوا من هذا الكلام، اني بالفعل هن ال 15 رح يجوني، من 15 ولد رح يدفعوا لي وكمان رح يدفعوني عن جد. كمان رح يدفعوك رح يدفعوني بالضبط لقدام. صحيح. فرح يدفعوا لي مثلا، رح يكفوني لأجرة الصالة. وبالفعل أنا هيك بالضبط باليورو حسبتها، ما بكسب ولا يورو، كله بمسكه من هون بحطه هون. وهن تأكدوا من هذا الكلام. اوكي. اجت وقت افتتاح الصالة، اجت الصحافة والمصور والمدري شو، كلهم عم بيغطوا يعني هذا الافتتاح، يعني الحدث الافتتاح. يعني. اوكي. فرحت حتى بتذكر هذا المشهد، رحت على قدام الصالة انا والصحفي والمصور، لقيت قدام الصالة 28 ولد. واو. انا انصدمت. اجى الصحفي بيقول لي انه منين اجوا هالولاد؟ قلت له ما بعرف. نحن متفقين على 15. والله ما بعرف. من انه النهفه بهذاك الوقت انه طلع لي ربح. حلو. عارفه؟ حلو. وانا ما متوقعه. اولاد هولنديين اجوكي ولا كلهم عرب؟ واللي فاجأني اكثر انه ميكس. شو بدك جنسيات في بقلب هالصالة؟ أوكي. كان اجاك يمكن لاجئين من بلاد تانية، اريتريا او شيء. شو بدك جنسيات في الصالة كان في. حلو. افغان. عرفت؟ من الاتراك للهولنديين للمغاربه شو بدك بتلاقي بهالصالة. حلو. مو يعني في 15 ولد هدول سوريين. وهذا الشيء بعد 8 اشهر انت عملتيه وبلشتي فيه، بس ما كملتي زهور. هلا انا ضلتني فاتحه الصالة 1.5 سنة. بعدها صار في عندي ضغط كتير كبير بالشغل. يعني زوجي عم بيشتغل فول تايم، تمام، وقت كامل، وعندي ولدين، وانا صار عندي اتجاه اكتر لموضوع
يعني صارت تاخذ مني كتير مجهود. طبعا شغل هذا. الاولاد تضايقوا كتير، الاهالي تضايقوا كتير. بتذكر كتير اجاني وقتها مسجات انه زهور ليه وكذا، انه نحن اولادنا تعلقوا فيكي بدك تستمري. ايه، وحققت بالفعل معهم خطوات وقتها كتير حلوه. بس اللي حصل في الموضوع اني انا ما عاد اقدر اوفق، لانه صار مستواي انا بالكاراتيه يتراجع، لاني انا ما عاد صفالي وقت انا اتدرب. اوكي. عرفت؟ فحاولت اني اختار الاشياء اللي اقل ضغط علي بهداك الوقت. واللي زاد علي الموضوع اكثر اني انا صح لي شغل بالاعلام. هذا الشغل اخذ لي قلبي، وانا خبرتك قبل شوي اني انا اللي بياخذ لي قلبي هو الشغل الفني واللي بالاعلام. فاذا اجاني شغل بالشيء اللي بياخذ لي قلبي فانا رح اتجه له اكثر. فلهيك انا صار لازم وقتها اختار بين شغلي بالايروبيك والاعلام ولا بين شغلي بالكاراتيه. زهور، فينا نقول هلا انه انت بلشتي طالما قلتي لي انك عم بتفكري تعملي الاشياء اللي بتحاكي قلبك، خلينا نسال شو هي الامور اللي بتحاكي قلبها لزهور هلا؟ الاشياء اللي بتحاكي قلبي حاليا هي الأعمال الإنسانية اللي هي بتعمل، يعني اللي الأعمال الإعلامية والفنية والمرئية اللي بتقدر تحاكي قلب الإنسان واللي تظهر قلب الإنسان لفوق. طب عم تعملي هيك شيء؟ ايه. هلا عم تعملي هيك شيء؟ ايه. خبرينا شوي تفاصيل. شو هن؟ شو هي؟ هلا أنا من فترة فتحت قناة اسمها هنا البلد. قناة وين؟ على اليوتيوب، على الفيسبوك، وقريبا على الانستغرام. اوكي، على مواقع السوشيال ميديا التواصل. اوكي. هاي القناة هي بتحقق الاشياء اللي بتحاكي قلبي وبتحاكي العالم. تحسي حالك عم تحققي ذاتك من هال كتير. شو القناة شو بتحكي؟ شو محتواها؟ شوف، هنا البلد هي قناة إنسانية بعيدة كل البعد عن أي منحى سياسي أو ديني. بتضم كتاب، مصورين، مغنيين، رسامين، أي شيء بيقدر يعمله ابن البلد. بتضم قصدك سواء بيشتغلوا لها يعني موجودين ولا موجودين يعني معنا؟ اوكي، من ضمن الكادر يعني كادر من ضمن الكادر الموجود. في منهم محترفين أكاديميين، في منهم موهوبين. هاي القناة هي مهمتها شو؟ كيف بدأت القصة؟ أنا بكتب، كنت بدي أكتب عن مشاعري تجاه الغربة، تجاه البلد هون، تجاه سوريا، تجاه فلسطين، تجاه اختلاط الهوية اللي أنا بعاني منه مرات. عرفت كيف؟ لأني فلسطينية سورية اجت على هولندا، يعني اختلاط فظيع. فأنا كان بدي أكتب عن الموضوع هذا. بعدين صفنت في لحظة ما، بعد ما بتابع رفقاتي اللي هن موجودين بسوريا وبفلسطين، صفنت للحظة مين اللي أهم يكتب، مين اللي لازم يكتب، أنا ولا هنن؟ حلو. قلت لا، هنن. إذا أنت عم تعملي هلأ نوعا ما فينا نقول محتوى يخدم العرب برات هولندا. ايه هدفي الأكبر هذا. ممكن جماعة اللي موجودين بهولندا يستفيدوا منه، لكن هو بيقدم خدمة، بيطالع صوت الناس اللي موجودة ببلادنا، بيوصلها للناس كلها، للدنيا كلها. هلا أقول لك شغلة، أنا حاليا اتجاهي أكبر بكتير إني أنا أطلع أبناء صوت البلد يلي برا يلي جوا بعدهم أكتر من الناس اللي هون. الناس اللي هون أوكي عندهم ضغوط وعندهم أشياء كتير، واحد ما بينكر، تترتب. بس نحن مرفهين بالنسبة لهم. صحيح. نحن هون ما عم افكر انا اوكي مضغوطه، بس ما عم بفهم مضغوطه لاني عم فكر بجره الغاز. مين هو البلد؟ طب اوكي، هنا البلد. مين هو البلد؟ هو اي بلد اولوياته احلام. اي بلد بعده بيحلم بربطه خبز وطابور اقصر. جره غاز انت مقصود. مقصود كيف؟ بهاي القناة اللي أنا فاتحتها، إنه هن بيقدروا يحكوا عن أشيائهم يلي بيعانوا منها، عن يومياتهم، عن كل التفاصيل اللي عم بيعيشوها. القناة هي هدفها، شوف، أنا بمثل الصوت تبع أبناء البلد، هيك هو هون. أنا عم بحاول أعمل له هيك، أرفعه يفوش على المي ويشوفوا كل الدنيا. ببساطة هو هذا هدف القناة. سواء أنت مصور، بجوز أنت أوكي نفسك تحكي، نفسك تعبر، بس ما بتقدر تكتب، شو تعمل؟ ما تعبر؟ لا، ابعت لي فيديو. أوكي. فيديو. أنت مانك محترف، ما بيأثر، احمل موبايلك بالعرض وصوري دقيقة واحدة، شو عم تاكل، شو في قدام بيتك، كيف وقفت على طابور الخبز، حياتك اليومية، كيف طلعت بالميكرو، انت بطريق مثلا على بالبولمان بين اللاذقية والشام مثلا، شو يعني حياتك التلقائية. عرفت كيف؟ فاذا انت بالاخير انا عم بحاول من هاي القناة
أطلع صوت أبناء البلد. في المرحلة المقبلة يلي هي قريبة صارت حاليا رح يصير في مراسلات بين أبناء البلد يلي هون أنا وإنت والباقيين وبين اللي جوا. ممكن هلأ بالسبت مو هذا اللي بعده رح يصير في مراسلات بين اثنين. في شخص من هون رح يحكي إنه أنا مشتاق لسوريا وحانن وكل شيء، وحدا رح السبت اللي بعده يرد عليه من سوريا. حلو. أنت لشو مشتاق؟ حلو، الموضوع إنساني بحت وفيه مليان مشاعر يعني كتير. هلا اكيد نحن عم نحكي واكيد الناس رح تتابع مقاطع من الفيديوهات اللي كتير بتمنى يتابعوها. رح يتابعوا. انا رح نحط كمان اللينكات تبع قنواتك هون، خلي الناس تشوف تاخذ فكره اكبر. فينا نقول انك انت حققتي اللي بدك اياه بهولندا ولا لسه قدامك كتير، ولا كيف عم بتفكري؟ شو طموحاتك وخططك لقدام؟ هلا ما فيني اقول انا حققت اللي بدي اياه، انا عم بشتغل على اللي بدي اياه. تمام، بعدني في مرحلة الشغل وما أعتقد أني أنا أخلص هاي المرحلة. هاي مرحلة مش هتخلص. تعتبري حالك بتطور مستمر؟ ما بتخلص مرحلة إنه أنت إنه تخلص وهذا مش هيخلص يعني مثلا. بس فيني أقول إني أنا أوصل لمرحلة شوي الاستقرار. أنا ما حاسة فيها لحد الآن لأني أنا ما عندي شغل لحد الآن أقول إني أنا استقريت فيه وأنا هذا هو اللي رح يدر لي الربح يلي هو أتمناه. حاليا في الفترة الماضية كنت كتير أسعى نحو أني أنا أدرب أيروبيك في المدارس المعروفة. تمام، أنا بدرب بس بأوقات كتير محدودة، وهذا الأوقات المحدودة هي ما بتعمل لك ما بتخليك آمن. صح. تمام، يعني مثلا دربت بالهوريزون كوليج للمراهقين كاراتيه، دربت تمام بس فترة قليلة. دربت في المدارس العامة كاراتيه كمان للأطفال بس كمان بفترة محدودة بس. ودربت حاليا عم بدرب ايروبيك للنساء بمراكز الحي. تمام، بس هدول في هورن. بس هدول الاشياء اللي عم بحكي عليهم انا اوكي عم بتقاضى عليهم اجر ماشي، مش انه تطوع، لكن كتير قليل يعني انه الموضوع ما شيء رمزي بالضبط. فليش؟ لأن ما معي شهاده، لا يعتمد عليه، لاني ما معي شهاده. فما عم بصح لي ادرب بالنوادي هي اللي معروفه واللي هي معترف عليها واللي هي في ساعات معلمه معينه وانا رح اتقاضى لانه بدون شهادات. ايه لاني ما في شهاده. هاي من الاشياء اللي هي هون عم بواجهها. فنقعد نستسلم نقول لا ما بدنا. لا، انا شو اللي عم بعمله حاليا؟ عم بعمل دورات. انا عم باخذ دورات، مش عم بعطي دورات، انا عم باخذ دورات بانه دورات ايروبيك. اوكي، ستيب بودي شيب انستراكتور. هذا حتى التقدمية تعطي دروس بشكل اكاديمي اكثر بالضبط. حتى اوكي هاي خبرتي، لان انا عم بفوت على النادي، هاي خبرتي، تعالوا جربوا درسي كذا، بدنا شهاده. اوكي انت عندك خبره بس بدنا شهاده. فهلا حاليا اللي حاصل قربت اخلص الشهادات هذول، وعلى اساسها بعدين ان شاء الله على اول السنه الجاي ساعتها بقدم الشهادات لأي نادي، ولازم اني انا اشتغل. من ضمن الاشياء المهمة اللي الواحد عن جد لازم يفكر فيها هون، انه قد ما لفيت ودرت وقد ما عملت، الشهادة الهولندية هي اللي بتنفذك. يعني الانسان بيروح بيعمل وبيشتغل فترة معينة وبيجيب مصاري وكل شيء، بس بحس حاله مثل اللي عم بيدور في مكانه، بالاخير بيرجع على نفس النقطة. فأنا بحس ما بعرف بالنسبة إلي إنه الواحد يطلع هون شهادة معترف عليها من هولندا هي اللي رح تمشي خطوة لقدام، ما رح يلف مكانه. طيب زهور، أنت يعني عملتي كتير وساعدتي وطورتي حالك وعملتي بفترة مش كتير طويلة، ولسه عندك خطط وطموح وأفكار وتفاصيل، وأنا بحس من طريقة حكيك إنه في عندك مخزون كتير كبير حابة تطلعي لبرا. بدي منك نصيحة، أو خلينا نقول تعليق أو وصف. شو رأيك بالسيدة العربية، المرأة العربية، خاصة المرأة العربية يلي هو طبعا هذا سؤال عام، لكن أنا بدي أحدد أكثر. المرأة العربية يلي عم تصل لهولندا وهي جاية من بيئة ذكورية، كلنا بنعرف طبعا ضمن بيئة يعني هي عايشة فيها قسم من الستات العرب عايشين مقموعين، خلينا نقول غصبا عنهم عايشين هيك، هن ما بدهم يكونوا هيك لكن الظروف هيك غالبا هيك صح. وقسم منهم متأقلم مع الموضوع، وبالعكس في قسم منهم صار يعتبروا انه هذا الشيء صح،
يعني هيك المرأة لازم تكون. للأسف صح. المرأة انه هي وضعها ضعيف. لازم دائما يكون في رجل مستسلمات. يحميها، لازم يكون في. انت عم تعطي صورة معاكسة تماما عن المرأة العربية. طب هدول الستات اللي عم بيفكروا هيك شو بتقولي لهم؟ هلا انا من فتره عملت فيديو تقريبا من شي سنه، بتمنى هلا تحطه خلال الفيديو تبعي هون. بحكي فيه مع النساء بملابس الرياضيه، بحكي معاهم. وقتها كان اعلان على دروسي عشان ادعي النساء يجوا على دروسي الايروبيك. فكان بالاعلان شو حكيت؟ انا مثلكم مرة، عندي طفلين. يعني لما اقول لك قومي العب رياضه شو بيقولوا لي؟ عندي طفلين، بالضبط. عندي اطفال، بالضبط. عندي طبخ، عندي جوز، عندي جوز، هي عجبتني. عندي كذا. عرفت شو انه اوكي بقوم انا اعتبر بالاعلان جوزها مع الاطفال يعني إنه مع كذا. من مش المهام. الرجال لازم يتكل على حاله ويعتمد لا انه مهام مسؤوليتها يعني. ايه انه طب هو كائن حي بحد ذاته. عرفت شو يعني بيقدر يقوم باشياء. نعم. المهم حتى الاولاد ممكن يقوموا بامور، في كثير امور بيقوموا فيها لحال. يعني انه بس وين الفكره؟ اقول لك انه انا وقتها انه وقفت بالاعلان حكيت انه شوفوا يعني من الاخر عشان بعرف انتم اجوبتكم، انا اعطيكم اجوبتكم. انا امراه مثلكم، عندي طفلين، عندي مهام، عندي زوج، وعندي بيت، وعندي اذا عم تقول انا مثالي واحتذى. انا مثلكم، لكن شوفوني. بتقدروا تعملوا شيء. بيقدروا يمكن يتفوقوا كمان لو جربوا. بالضبط. فانا مثلكم. فانا من احدى الاعتراضات اللي انا اعترضت عليها الفتره الماضيه هي اللقاءات الصحفيه اللي كانت تصير معي. مثلا يجي الصحفي يقول لي انت بجندر فراو هون يعني معناتها الشخص الاستثنائي. فانا كنت اقول له انا ماني الشخص الاستثنائي. شخص طبيعي عادي، انا ماني هيك شخص المفروض يكون استثنائي. الشخص اصلا. فانا لدرجه مره يعني حتى رفضت مقابله ماشي لاجل هذا الموضوع، اني انت جاي تعمل معي لاني انا شخص استثنائي، ما راح اعمل مقابله لاني انا شخص عادي. طيب انت والطبيعي هذا أعمل هيك. انا ما راح اعتبره تواضع منك، هذا قناعه. هذا فهم للمراه وفهم لشخصيتها ولكيانها بدنا نعتبر هلا الستات كلهم قاعدين هون على هيدي الكاميرا اوكي وعم يسمعوكي، عم يسمعوا هالنشاط، عم يسمعوا حكيهم. شو بدك تقولي لهم؟ رساله لكل ام، حتى مو كل ام، حتى بنت عاديه اجت هون على هولندا وهيك، ما تحسي حالك ضلع قاصر نهائيا ابدا. انت مثلك مثل اي حدا، ما بدي اقول مثلك مثل الرجل، هاي انا الجمله ضدها تماما. انت شخص كائن حي بحد ذاته. ما بقول يعني انه انا ام معناتها انا ام وبس، ولا بقول اني انا مثلا ام معناتها اذا انا كنت زهور كمان معناتها اني انا ام مقصره مثلا، يعني ام مثلا ما نسأل كتير عن بيتها. لا، انا ام وانا زهور، بقدر اكون الاثنين ببساطه. مو ببساطه، الموضوع صعب شوي، بس انت بتقدري تكوني. انا ما ذنب ابني بس يكبر اقول له انا ضحيت كرمالك، ويضل حامل هالذنب انه ماما ضحت كرمالي. انا بقدم رسالتي على اكمل وجه، بقدم كل ما عندي تجاه ابني، كل شيء بقلبي بقدمه لابني، بس بالاخير ما اني اهمش نفسي. ابنك ما له ذنب يحمل خطية انك انت فشلتي في حياتك او ما عملتي شيء لنفسك. هاي هي انا في رسالتي. الحقيقه رسالتك يعني انا بعتبرها رساله للكل، مو بس للستات عن جد. يعني في هذا كل انسان لازم يفكر بهالطريقه، ويعتبر انه الامور والحياه بدها حرب، بدها نضال، بدها كفاح، بدها اراده، بدها تصميم، بدها خطه. انت عندك كل هالامور. ما بعرف اذا لسه في انت شيء بذهنك كنت حابه اني انا اسالك عليه، ويمكن انا ما تطرقت له او ما خطر لي اسالك عليه، ما بعرف. يعني انا بالنتيجه مثلك عم كافح مثلك. انا مني اعلامي معروف وجاي عم بعمل مقابلات. انا شخص عندي هم انساني مثل ما انت عندك هم انساني، عم حاول ساعد الناس مثل ما انت. عندنا كثير صفات مشتركه طبعا. انا كثير مقدره اللي انت عم تعمله. تعرف شو انه انا مثلا من خلال هنا البلد القناة اللي حكيت عنها عم بحاول أظهر قصص العالم بالضبط. ومواهبها، أوجاعها، بالضبط. أشيائها. أنت بهذا البرنامج كمان أعتقد نفس الشيء، بس إنه أوكي بمنحى آخر، بس إنه تقريبا نفس الرسالة. أنا عم حاول أتوجه أكثر للناس اللي موجودين بأوروبا حتى هن يظهروا يعني أوجاعهم ونضوي على الناس الناجحين مثلك، مثل النماذج تانية موجودة رح تجي لاحقا. في شيء كان بدك يعني أسألك عنه وأنا ما انتبهت له أو ما خطر لي أو ما سألتك عنه؟ مثلا كتير بيسألوني سؤال
زهور كيف بتلحقي تعملي هاي الأشياء؟ مثلا كيف بتنظمي وقتك؟ يعني أنا بنظم وقتي بطريقة خرافية. مرات صدقني مكالمة تليفون بخطط لها يومين، بتكون 10 دقايق المكالمة، عرفت؟ بس إنه اللي أقصده إنه أنا كل شيء مخصصت له شيء. مثلا أشيائي الخاصة أنا قبل الساعة 2. أوكي. بعرف إنه أولادي رح يجوا بعد الساعة 2، أنت بدك تعمل معي هل زي هاللقاء مثلا اليوم، أو شيء اللي صرنا 4 سنين عم خطط له. مثلا إنه بدي أعمل شيء نشاط خارجي، تمام، أو نشاط لإلي قبل الساعة 2. بعد الساعة 2 بعرف إنه أولادي رح يجوا، عرفت كيف؟ ورح تضحك يمكن أشياء اللي بعملها لهنا البلد للقناة، أو مثلا أشياء كتاباتي مثلا أو هيك بعملهم بالليل. حلو. مثلا بعد الساعة 10 11 بتلاقيني بعملهم بالليل. بحاول ألاقي وقت دائما، بس إنه دائما التنظيم هو سرك. التنظيم بالضبط. وبحاول دائما أولادي يكون كتير إلهم وقت. يعني عندي من الساعة 2 للساعة مثلا يعني لحد ما يناموا ممكن يكون إلهم، ممكن أخذ شيء لإلي مثلا وقت بتصور استراحتي جوزك كذا. مساعد بهذا مساعد جدا ومتفهم الأمر كتير وداعم كتير يعني بمسيرتك وبنجاحك. زهور أنا كتير مبسوط باللقاء، وبتمنى هذا اللقاء يكون أطول من هيك بكتير، بس كمان بقدر وقتك. أنت كتير عم تنظمي لحتى يعني تقدري تعملي ترتيب لحياتك، لكن لابد أني أشكرك جدا أول شيء، والفرصة سعيدة أني تعرفت عليكي شخصيا، وأنا أسعد. أشكرك قبولك استضافتي ببرنامج قصص المغتربين، وأنا واثق أنه كل شخص عم يحضرنا إن كان ست أو رجل أخذ نصيب كافي من المتعة ومن الفائدة. بتصور أنا شخصيا استفدت وانبسطت. بتمنى أنت كمان يكون عندك ذات الشعور. كرر شكري، وإن شاء الله لقدام بيكون لك نجاحات وتوفيق أكبر بكتير بكتير، وأنت بتستحقي. أنا كمان كتير بتشكرك، وبتشكرك على اللفتة الحلوة يلي أنت عملتها من خلال هالبرنامج، لأنه بالفعل كل إنسان بحاجة لأحيانا حدا يسلط الضوء عليه، يعني إنه يسمع همه، يسمع مشكلته، يسمع مو بس همه ومشكلته، إنجازه. صحيح. حتى يعني الشيء الإيجابي. فكتير لفتك حلوة، مبادرتك حلوة كتير، وبتشكرك انك استضافتني عندك. شكرا. الحقيقه هذا الحقيقه هيدي هي الامور يلي نحن لازم نعملها، كنتي انت ولا انا ولا اي واحد عم يسمعنا بدون استثناء، حتى نقدر نقدم صوره تليق بمجتمعنا يلي نحن جايين منه، يلي فيه كتير ناس عم تشوهوا. فنحن نحاول كلنا نقدم صوره تانية، الصوره الحلوه. شكرا زهور. أهلا فيك. كتار بيوصلوا لأوروبا، لكن ليس الجميع ينجح، وقد لا يتمكن البعض من تحقيق ما يريد، وربما البعض لا يعلم فعلا ما يريد. زهور المصري نموذج حقيقي عن الفتاة العربية التي حين فتحت الأبواب دخلت، لا بل هي بنفسها اقتحمت أبواب كثيرة. وهي رسالة لكل امرأة وكل فتاة أن النجاح لا يتحقق إلا بالإرادة وبالعمل وبالتعلم. أتمنى أنه الحلقة كانت مفيدة وممتعة كما وعدتكم. لا تنسوا أصدقائي الاشتراك بالقناة، تفعيل زر الجرس حتى تصلكم القصص القادمة، وهي كتير مثيرة وجميلة ومهمة. طبعا رح تمرق قدامكم روابط الخاصة بنشاطات زهور المصري على وسائل التواصل الاجتماعي، يلي فيها بتنشر زهور كل أعمالها، أكيد للي بيحب يتابع. بالنهاية بدي أقول لكل شخص عم يدور على مين يسمعه، أو ليرسل صرخة ما، أو ليشارك خبرته مع الآخرين، برنامج قصص المغتربين هو برنامجكم. وأنا جو الخازن دايما حاضر اسمع. ممكن تتواصلوا معي على الإيميل الموجود، أو ممكن أيضا تتواصلوا معي على صفحة البرنامج على الفيسبوك.
وأنا دايما معكم. أوقاتكم طيبة.